النهارده هنعمل الحواوشي الصيامي في البيت بكميه من الزيت ببصل متقطع قطع صغيره بمعلقه ملح صغيره. نبتدي نقلب فيهم لحد ما البصله تدبل. بالفلفل الالوان انزل بالجزر، هنقلب لحد ما الجزر يدبل كده، وبعد كده هننزل بالبطاطس. هنا هبتدي انزل بالتوابل، مكعب مرق، نص معلقه فلفل اسود، شطه حمراء، وبهارات 7. دي التوابل بتاعتنا مش اكتر من كده. هنقلب التوابل كويس في الخضار وهنسيبه يستوي كويس. هنبتدي نجيب العيش المصري، وهنبتدي نحشي الرغيف بتاعنا من الخضار اللي احنا سويناه. بأمانة ريحة الخضار جميلة جدا، تتاكل على كده. معانا هنا طبق فيه شوية من الزيت، هنبتدي ندهن الرغيف بتاعنا كده. بعد ما خلصت العيش بتاعي دهن بالزيت بالشكل ده، هبتدي ارصه جوه صينية وهدخله الفرن يستوي. وده شكل الحواوشي بتاعنا بعد ما خرج من الفرن، شكله جميل.